طلع منها. المهم غادي نطلعو من هنا، غادي نمشيو لا نمشيو من هاد البلاصة. المهم غنمشيو من هنا نقلبوا على شي بلاصه اللي زوينه اللي غادي نجلسوا فيها، ثم نديروا الغدا. هانتو هنا الناس لقطوا البوزروك، هنا كاين البوزروك. المهم نمشيو شي بلاصه هنا زوينه اللي غادي نجلسوا فيها. طلعوا من هنا صافي هوب. وصلنا هنا كوان زوين نجلسوا فيه هنا. شوفوا المنظر شحال زوين. هذا هو الموز ديال الصيف، هادشي علاش البلاصه معروفه بالصيف. هذا هو الموز ديال الصيف. هنا ديروا فهنا بالنسبه للطاجين فانا حضرته في المنزل باش هكا نربح الوقت مني نوصل للبحر. غادي غير نردو صافي يعني يكون واجد. هنا غادي نضيف البصل مقطع قطع صغيره كيف ما كتشوفوا، وكذلك اللحم قطعته هكا قطع صغيره باش دغيا يطيب ليا. من بعد هكا غنضيف فصوص ديال الثوم، كذلك غادي نضيف الجزر، ملفات عديدة سيبحثها الرئيس الأمريكي جو بايدن مع نظيره المكسيكي أندريس مانويل لوبيز. المعارضة الجمهورية بتحويل الحدود ممرا للهجرة أعلن في وقت سابق عن إجراءات لمحاولة تخفيف العبء عن الحدود، وستسمح لما يصل إلى 30,000 مهاجر بدخول الولايات المتحدة شهريا من كوبا وهايتي. يمكنك سماع صوت الهدنة. غادي نضيف البطاطس. نحن خلف خط المواجهة في منطقة كوتلوز. يومي القذائف مستمرون رغم وقف إطلاق النار المفترض لمدة 36 ساعة. أخبر التدريسين على منطقة يمكنك رؤيتهم تقريبا وغادي نضيف كذلك الجلبانه او البازلاء، فانا دايرها في الكونجيلاتور. وغادي نضيف هنا الحار، فلفل حار، ونضيف الطوماط سوريز. الاحتفال في ظل هذه الظروف حتى أننا لم نفكر في ذلك قط، نريد فقط أن نبقى على قيد الحياة. في الوقت الراهن لا يأمن السكان سوى استمرار استقرار الوضع على خط الجبهة. أتينا إلى إندونيسيا. أكثر من مليون مسلمين اضطهاد من بورما عبروا إلى بنغلاديش منذ عام. المنتخب الفرنسي لكرة القدم سئل رئيس الاتحاد الفرنسي. غادي نضيف كذلك قليل ديال زيت الزيتون، وغنضيف زيت المائدة كذلك. على رأس المنتخب.
وبالنسبه للتوابل غنخليهم حتى نوصل للمكان اللي غادي نمشيو ليه، عاد غادي نضيف التوابل. ما فيش هاد الطويجين ها هو واجد. هذا البودره والبطيخ هنا غادي نديرو هنا نوع نديرو شويه نديرو حتى هذا صافي. وشويه ديال التوابل نقدروا نضيفو فيه صافي. الراس وهذا التابع ديال السبيل. شدوها مزيان. صافي جوج ديال الطعم. الصناره الاولى درنا فيها هذه، الثانيه غنديرو فيها الراس. هنا نشوفوا الرايس اش غيصيد اليوم. والله ما طعمه. صافي الرايس الكوان ديالو جلس. صافي هنا الطويجين ديالنا طاب كيف ما تشوفوا. صافي غادي نحيدوه. صافي هنا الطاجين نحيدوه وغادي نحط هنايا. درت غير اتاي والسكر نحطو فوق من النار وغادي نضيف عليه الماء. صافي دابا غادي نضيف غير الماء هكا ونخليه حتى يغلى لينا مزيان. صافي نسد عليه ونخليه. شوفوا على منيدر طويجين خبز. شوفوا طويجين طاب صراحه. ومنيدر شوفوا منيدر كيف عامل صراحه زوين. ليس زوينه. ايوا الغدا طيب نتغداو دابا. لا
كاينه واحد الصوت، عرفتي الصوت سمعته وبغيت نتاكد منه. كاينه واحد هنا، ومني كيضرب الماء كتخرج. شوفوا دابا نتسناو نشوفوا واش غادي تخرج. دخلعت. والله سمعت الصوت ديالها، نعاودوها مره اخرى نشوفوها بلاتي. من هنا عرفتي، يلا سمعت صوتها ما عرفتش منين جايه بالضبط. مشيتها غدا معانا. مشيتي معانا؟ مازال مشيتها تمشي صافي. دابا تغدينا، دوزنا النهار تما، ايوا دابا نرجعو.